السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وما يخصكم خير. قال لك واحد المثال اخوتي، الضربة اللي ما تقصحك تقويك. كاين واحد المثال تيقولوا المصريين، تحياتي لناس مصر، الباب اللي يجيك منه الريح سدو استريح. كاينه. خلاها سيدي عبد الرحمن المجدوب. قال لك سوق النساء سوق مطيار، يا الداخل رد بالك. تفكرها شوية، يوروك من ربح قنطار ويخسروك في راس مالك. تحياتي لجميع النساء. هذا السيد عبد الرحمن اللي تيقولها، ماشي انا حتى انا راني امراة بحال. وهكذا الايام، هذه هي الدنيا. مرة كتلاقى مع انسان في شكل ومرة كتلاقى مع انسان في شكل. هذه هي الدنيا، الدنيا ما مساوياش. الدنيا فيها هذا وفيها هذا، فيها هادي وفيها هادي. ما كاين باش تعرف الناس والقلوب ديالهم. كما كيقول لك واحد المثال، صاحبك الا بغيتي تعرفو صديق وفي، اما سافرو سافر معاه ولا عاشرو. شوفوا هاد الاحكام ديال الناس الوالا هما دابا. الرزق مشى، النية مشات، كلشي مشى، حتى الشتا مشات. بغيتو تعرفوا علاش الشتا ما كايناش؟ انا نقولها لكم، قلة النية. حيت النية وقلة النية عمرها كتلاقى. الانسان يرجع لله سبحانه وتعالى ويدير النية. كيقول لك الناس الاولى كانوا يقولوا دير النية وبات مع الحية. الحية هي اللفعه. دير النية وبات مع الحية. والحمد لله. السلام عليكم.